ناس بليده، احلى تحية لكم و gros dédicace لكم. نعرفوكم باللي رجال وزعامة. انا جايين قاصديكم في واحد الامر، انا باغينه ماذا بينا غير مبليده تما وينقضى ان شاء الله بربي. راه كاين انسان راه خصها كروسه électrique، برحمة والديكم، وراه بيفوت ال message تاعه، يا ما يهدر مسكين ويا ما يدير les vidéos. تعرف باللي شعبنا حقار ما يبارطاجيش. الانسان قال له زغبي، اما لا كاين ناس فيهم خوف ربي، كاع العام هما يحتفلوا بال réveillon ويروحوا يخسروا الدراهم، ولا كانوا يخموا تخمام خامج واستعقلوا. اما انا ما كاش واحد فيكم واحد يشري لك كروسه يتصل بيا، اجر على ربي. هذه promotion تاع العام هذا، ان شاء الله بربي تبعد لك المصايب على داركم وعلى والديك، تبني لهم بيت في الجنة بالدعاء. ما دام راه يتمشى بديك الكروسه هو يدعي لك ربي كيما رحمت عليه. وما بينا مبنيده جيب لك كروسه ويوقف معاه، صدقه على مواتكم. انسان راه مغبون، زيدوا وقفوا معاه. غادي نحط لكم مروح وال numéro تاعها غادي تلقوه في les commentaires. برحمة والديكم وصدقه على مواتكم وقفوا معاه، خليه هو تاني يصور ويورونا نفرحوا كيما شفنا الغبينه تاعه وهضر معايا مغبون ومدمر. راني باغي نشوفها فرحانة اخوتي، برحمة والديكم. كاش واحد يطوع ندير له فيديو هنا يا اخوتي به باسمها بتصويرته، ماشي حاجة. ندعو لك ربي، خصنا غير كروسه électrique. دمرني هذا الانسان اللي قاعد يهضر معايا، اقسم بالله لا قلت له غندير لك vidéo spécial ليك والناس بليده ولا الساس من عند ربي عزاز، رجال وزعامة تاني راكم مقرب. ناس بليده ماذا بيا غير تما تشرو لك كروسه، وزيد اللي بيع يعاونه صدقه عليه يعاونه. اقسم بالله لا انسان زغبي وقال لي راه مدمر في صحته وفي عقله هو الفقر، وعنده وليدات. برحمة والديكم واماتكم، وهذا راس العام 2024 تدخل عليكم بالصحة والستر، وقفوا معاه. راني جايب لكم promotion ما كاش اللي يجيبها لكم. انسان في خوف ربي وزغبي وقال لي وراه مدمر وراه خصها المعاونه، وقفوا مع ناس بليده، خاصة ناس صحاب الموطويات وكاع تما. ناس بليده نعرفكم باللي ناس كرمة، جيتو تا لهنا وجيتو دوروا تا الولايات وديروا الخير. راني سلت لكم ها ولا غادي نحط لكم ال numéro تاعه. ماذا بينا كاش TikToker من تما يبين لنا الفرحة تاعو، ونعرف باللي غادي يفرحوه ان شاء الله بربي.